أكل العشب هو أمر ملتصق بالخراف والأبقار وغيرهم من الحيوانات العاشبة. هذا أمر لا شك فيه، لكن القطط تضرب هذا المنطق بعرض الحائط، فهي تأكل معنا اللحم الشهي بكل أنواعه وألوانه، وتأكل السمك أيضا الكبير والصغير، وتأكل الخضروات الخضراء والحمراء والصفراء والقائمة طويلة، وطبعا هي تأكل العشب أيضا. في هذا الفيديو سنتعرف على أسباب أكلها العشب، وأيضا سنتعرف على منافع أكله على صحتها، ففرجة ممتعة. العشب ليس طعاما غريبا على القطط، لأن القطط المنزلية من عائلة الصنوريات، هذه الأخيرة معروف عليها أنها صيادة ماهرة، وعندما تنجح في اصطياد فريسة فهي تأكل لحمها، وتأكل أيضا عصير النباتات الذي يكون في معدتها، إذن فطعم العشب ليس غريبا عليها. هناك أسرار وراء أكل العشب اكتشفها العلم حديثا. نعم، القطط تستفيد من مادة اسمها حمض الفوليك، هي موجودة في الأعشاب، كما أن حمض الفوليك يساعد جسمها على إنتاج بروتين يسمى الهيموغلوبين، وهذا الأخير يكون مسؤولا عن حمل الأكسجين في دم الأليف. وحتى لا نعقد عليكم الأمر بالكثير من المعلومات العلمية، فباختصار إذا رأيت قطتك تأكل العشب لا تتعجب، لأنها تعرف أنه مفيد لها. وليس هذا كل شيء، فكما تعرف القطط مولعة بتنظيف نفسها، وعندما تفعل ذلك ينزل بعض الشعر إلى معدتها، والعشب أحيانا يعمل كملين يساعد على طرد كرات الشعر الصغيرة مع الفضلات، وأحيانا أخرى قد يحفزها على إخراجها عبر التقيؤ. وهناك من يحبون وصف العشب بأنه منظف معدة القطط من الطفيليات والأجسام الغريبة، ومعهم الحق في ذلك. إذن فالقطط تأكل العشب لأنه مفيد لصحتها، وليس لأنها جائعة. أولا، يجب أن تعلم أنه من أصل كل 100 قطة هناك 70 قطة تأكل العشب من حين لآخر، يعني أن هناك احتمال كبير بأن قطتك من الممكن أن تكون في حاجة للعشب. إذا كانت عندك حديقة أمام البيت سيكون من الجيد أن تزرع فيها بعض الأعشاب، حتى لا تقوم المسكينة بأكل أعشاب ضارة وتعرضها للتسمم لا قدر الله. وحتى في حالة عدم وجود حديقة في البيت هناك من يوفر أعشاب مثل هذه التي تظهر أمامكم في الشاشة، شكلها جميل والقطط تحب أن تتسلى بها وقدمها، فقط يجب عدم رش المبيدات على الأعشاب التي من الممكن أن تصل إليها القطط. وأخيرا أصدقائي، أخبرونا في التعليقات هل سبق لقطتكم أن تناولت العشب، أم أنكم أول مرة تعرفون أن القطط يمكنها أكل العشب؟ وكان موضوع اليوم بناء على طلبكم. إذا أردتم منا التحدث عن موضوع يهمكم اكتبوه لنا في التعليقات أيضا. دمتم بخير وإلى اللقاء.